بالك شفتوا هذه المربعات على السلع في لي بوبليسيتي في لي منيو تاع لي ريستورون ولا في التذاكر. هذه المربعات واسمهم QR كود، وتقدر تقراهم باستعمال الكاميرا تاع الهاتف ولا هذا القارئ. اليوم راح نشوفوا واش هما هذه QR كود وكيفاش يخدموا. اولا QR كود هو اختصار ل Quick Response Code اللي تعني رمز نقدروا نقراوه بسرعه. هي طريقة دارها المهندس الياباني ماساهيرو هارا باش يحول معلومات إلى رمز ممكن يقراه الهاتف تاعك باستعمال الكاميرا. هذه المعلومات ممكن تكون نسيت انترنت، عنوان، رقم هاتف ولا أي نص في حروف وأرقام. الكيور كود هو مربعات سوداء وبيضاء اللي ممكن نلقاوها في عدة مقاسات. الصغيرة فيهم نلقاو فيها 21 على 21 مربع، والكبيرة فيهم يجي فيها 177 على 177 مربع. الحاجة اللي تميز هذا الكود أنه الهاتف تاعك يقدر يقرأ هذا الكود مهما كانت الوضعية والزاوية تاعو. أول حاجة لازم يلقى هذه 3 مربعات الكبار اللي نلقاوهم في ليكوان تاع الكيور كود. بهذه المربعات يقدر يقرأ الكود مهما كانت الزاوية تاعو. الحاجة الثانية هي هذا المربع الصغير اللي يخلي الهاتف يقدر يقرأ الكود من مسافات مختلفة ولا من زوايا مائلة باستعمال المسافة بين هذا المربع الصغير و3 مربعات كبار اللي هضرنا عليهم. هذا الشيء يخليه يعرف الحجم الصحيح تاع الكيور كود. الحاجة الثالثة هي هذه الخطوط تاع المربعات المتناوبة اللي تربط بين المربعات الكبيرة. العدد تاع هذه المربعات يخلي الهاتف يحدد المقاس تاع الكود. باقي المربعات نلقاو فيهم المعلومات. قراءة الكيور كود تبدأ من الزاوية اللي تحت على اليمين، وين هذا الأربع مربعات فيهم نوع المعلومة، إلى فيها أرقام برك أو حروف وأرقام ولا نوع واحد آخر تاع معلومات. بهذه 8 مربعات اللي فوقهم نقدروا نعرفوا عدد الحروف والأرقام اللي كاينة في الكود. بداية من هذا المربع نبداو نقراو المعلومات تاع الكود، وين المربع الأسود يعني 1 والمربع الأبيض يعني 0. كل 8 مربعات يشكلوا حرف أو رقم باستعمال كود اسمه ASCII. وبهذه الطريقة يقدر الهاتف يقرأ كل المعلومات اللي كاينة في الكيور كود. نتمنى أنه المرة الجاية اللي تسكاني فيها الكيور كود راح تكون عندك فكرة كيفاش يخدم. سلام.